شو جايب يا عمر؟ عمر شو جايب؟ شو جايب هون؟ هيدا شو؟ شو في؟ وهيدا؟ وشو في هون؟ في رز؟ يلا قول. دوق البطاطا سخنة وحلوة. ايه شو طالب بعد هون؟ شو بيجي معه هيدا الصحن؟ قول لي كام من كام بقى؟ الناجتس 200 من 200 تحفة، البطاطس 100 من 100، والرز 30 مليون من 30 مليون. 30 مليون من 30 مليون. هيدا ابو عمار السوري اللي بشارع الاهرام. طب شو رايك تجرب هاي؟ شو؟